بابا، جيت من الشغل؟ لا بابا، بعدني فد شوية اجي. لعد انت منو؟ انا جيرانكم. عمو، طوبتنا وقعت عليكم، اريدها. لك يا عمو، انا ابوك. مو حرام تبوق؟ حرامي حرامي. اسكت، وين امك؟ طلعت. وين طلعت؟ راحت البيت اهلها. عيب تقول راحت البيت اهلها، قول بيت جدو. غير لو تدري كان دقيت على راسك. شكو وليدي، احكي. مو هي انطتني 1000 وقالت لي لا تحكي. هاي 10 بس احكي. 25. لك كان ابوك، عيب تستغني. ما اقول، عود هي تحكي لك اذا جتي. هاك بس قول. اليوم جت بيبي. يبوه. الو بيبي، بابا يقول عليك يبوه. سد التليفون لا موتك تالي. جت وقالت لها بعد ساعة ما تبقين ويا هذا المخبل. عليك؟ لا عليك بابا. اي وبعدين؟ زين ليش ما اخذتك وياها؟ مو بيبي قالت لها هذا مخبل على ابوه. انطيني التليفون، اليوم احرق الدنيا. هاك بابا. الو الو، انت شلون تعرفين البيت وتطلعين؟ ولا حكايه، اليوم احرق الدنيا حرق. اسكتي. طلقها بابا طلقها. اسكت انت، اليوم تعرفين ايش اسوي. بابا يقولون عليك مخبل. صدق وليدي؟ تقولين عني مخبل؟ اليوم اعلمك. بابا هي وامها. انت امك؟ ايه امك. مو انا قلت من البدايه هي ما تحبني. تطلقها وارتاح. ايه وليدي صار. اسمعي انت. ايه بابا قولها. وليدي شجعني لين ما اقدر. يقولون عنك مخبل. انا مخبل؟ روحي انت. ها؟ انت وين؟ بالبيت؟ انا بالبيت. لا شلون هذا الجني يقول انت ببيت اهلك؟ شنو؟ راد منك 1000 وما انطيتي؟ لك تعال اليوم اموتك. ماما ماما لحقي على قميص بابا شعرايه مال بنيه. شلون؟ اليوم دقيقة ما ابقى بالبيت.